غنمشي نفتح واحد ال index جديد، غنسميه مثلا site.html. غندير shift علامة التعجب تعطيني هادي. غنكتب هنايا site ولا نكتب website. غنجي لهنا، اول حاجه كتكون هي ال header. ال header هو اول tag كيكون في المواقع، غالبيه المواقع اللي كان فيهم داك ال header اللي يبان لكم دابا راه كيتصايب لداخل ديال هاد ال header. ثاني حاجه كتكون هي ال navigation، كتكتب nav. والفقرات ديال المواقع كيكونوا مفرقين الفقرات، كل فقره كديرها في واحد ال tag سميتو div. والتحت ديال المواقع كيتسمى footer، يعني جايه من foot يعني رجل، هذا هو الرجل ديال المواقع. وهاد ال div كيكونوا منهم بزاف، كيكونوا وسط ال main content. هذه هي الهيكله ديال اي website مزيان، يعني من هنا كيفهموا سي. هنا فاش كتهيكل الموقع ديالك مزيان، كدير فيه ال header، ال navigation، ال main، وكدير فيه دوك les div وال footer، كيكون هيكلته صحيحه، يعني مزيان البناء ديالو صحيح. وهذا الشيء كيعاون في ال search engine انه يعرف الموقع ديالك مزيان، الى دوبلويتي، الى حطيتيه في الانترنت. هذه بالنسبه للهيكله، هادو هما les tags ديال الهيكله، هادو هما كيكونوا غالبا بحال هاد الصوره اللي عندي لكم دابا. غنرجعوا لل index HTML، الملف ديالنا الاول، وغنكملوا في les tags اللي معروفين. كاين الا بغيت تدخل شي تصويره في ال website ديالك كدير image، وكتحط هنايا في هاد ال source كتحط الموقع ديالها فين كاين. دابا انا نضيف واحد التصويره هنايا في ال dossier ديال HTML tags باش تبقى تطلع ليا هنايا. ها هو ال dossier اللي صايبت جديد سميتو image، وها هي التصوير اللي فيه. هنا كنجيو لداك ال source وكنديرو control space bar، ديك البوطونه الطويله، كيطلع لينا داك ال dossier، نختارو منو التصويره، كندخلو لداك ال image كنختارو ديك التصويره. هنا هاد alt كنكتبو فيه اي حاجه كتعني ديك التصويره، يعني مثلا نكتب هنا Rick and Morty. علاش كدير هاد ال alt؟ في حاله ان التصويره مازال ما طلعت للمستخدم، كتكون ديك Rick and Morty طالعه، ديك الكلمه طالعه قبل ما تطلع ديك التصويره. هنا نمشي ندخل live server نشوف النتيجه. غالب الشيء ان تلقى ديك التصويره كبيره، حيت هنايا ما مصايبينهاش، ما درناش style بال CSS. غندير انا واحد الحاجه هنا في الداخل ديال ال image، غندير ال width، غندير مثلا 100 بكسل، غنمشي نشوف النتيجه. ها هي الصوره ولات صغيره. المهم التحكم بالصوره او بالمظهر ديال الموقع مازال ما وصلنا ليها، نخلوه في CSS. هنا تعلمنا اننا كيفاش ندخلو image في ال HTML. غندوزو لنفس الشيء بالنسبه للفيديو، كدير فيديو كتختار ال source ديالو. غنمشي نجيب شي فيديو دابا صغير. صايبت واحد ال dossier جديد folder ديال الفيديوهات وحطيت فيه واحد الفيديو. غنجي هنا لل source، غنختار داك clips، dossier clips، غندخل داك الفيديو، غندير واحد ال width هنايا واش يطلع لينا عاوتاني صغير، ما يطلعناش كبير بزاف، 200 بكسل مثلا. غنرجع ال live server. لقاو انه تزاد واحد الفيديو هنايا ولكن ما خدامش، ما يمكنلكش تفرج فيه. يعني شنو هو المشكل؟ هنا نرجعو لل VS Code، نكتبو حدا الفيديو controls باش يطلعوا لينا دوك البوطونات باش نتحكموا في الفيديو، واش نتفرجوا فيه، واش نبداوه ولا لا. هنا هاو كما كتشوفوا راه يمكن لي دابا نتفرج في داك الفيديو. غندير واحد ال paragraph جديدة غنكتب فيها مثلا this is link، وهاد ال link يعني هاد الرابط غندير this is مثلا Facebook link، Facebook link. بغيت انا الا دخلت لداك، لو دخلت لداك Facebook link يديني مثلا الفيسبوك، ولكن كما كتشوفوا هنايا كنوطا عليه ما كيديني حتى لشي بلاصه. الا بغيت دير شي link في شي كلمه كتشد ديك الكلمه كتحيدها، هاد فيسبوك مثلا كدير a واحد tag سميتو a هو اللي ديال ال link، كدير فيه هنايا w الرابط ديال داك ال link اللي بغيت. انا مثلا هنا بغيت الفيسبوك، facebook.com، وهنا كنجي كنكتب ديك الكلمه اللي بغيت يكون فيها داك ال link. انا بغيت يكون مثلا فيسبوك. غنرجعو ل Google Chrome، غتلقاو ديك الكلمه ولات بحال هكا، شتي تحتها واحد ال link. يمكن لينا ب CSS نحيدو داك الخط اللي لتحت، ولكن دابا المهم ان هاد الا طيت على هاد الكلمه تديني الفيسبوك. بطبيعه الحال لو طيت على دابا يكون واحد الخطا ما يدينيش الفيسبوك، حيت دخل واحد الرابط ما كاينش كاع في الانترنت. هنا لو بغيت نصلحها كنجي هنا كنكتب https://. دابا تصلح المشكل. الى رجعت ل Google Chrome نرجع لديك this is Facebook. دابا الا وطيت على الفيسبوك كتديني نيشان الفيسبوك، كما تشوفوا راه اتديني الفيسبوك، ولكن بما انني موقف دابا الويفي هادشي علاش ما خدامش، اما الرابط راه يديك الفيسبوك. كاينه واحد الحاجه في ال link يعني في الرابط، الا بغيت انا هذا الرابط ما يحيدش لي ديك الصفحه اللي كنت فيها ولكن يفتح لي صفحه جديده، كنجي لديك a ديال الرابط كنكتب target، كنختار ديك blank. هنا فاش غنوطع على ديك فيسبوك اللي فيها الرابط ما تسدش ليا هاد الصفحه، يعني ما تمشيش، ولكن تفتح لي واحد الصفحه جديده كما كتشوفوا دابا. هذه كتكون في خاصك تكون عارفها في الروابط.